بسم الله الرحمن الرحيم. ديما في اطار التحضيرات للعيد، جاي العيد الكبير، ما بقالناش بزاف، رانا نحضروا ونوجدوا la préparation تاع السلعة في كلش. لذا جبنا لكم مفتاح مستلزمات الحلويات. الموضوع تاع اليوم الموضوع تاع الكاوكاو، واللي نتبشروا بالخير ان شاء الله. بشرونا بالخير اخاوتي، الكاوكاو هبط. ها نبشرونا بالخير، الكاوكاو هبط، الكاوكاو نزل، ها في الربعينات وهبط ل 30، 39 في جمله، 39 في جمله. وكاين البلايص اللي قل وكاين البلايص اللي اكثر شويه، كل بلاصة وكيفاه، كل جماعة كيف تخدم. حنا المهم نقولوا خير على 65 وخير على 60 وخير خير بزاف بزاف، ماشي تحبس. العام هذا العيادة غاليه، يبقى ما تقلقوا روحكم ما والو، خدموا البقلاوه، طربوا البقلاوه يا جماعة، دوزيوها بقلاوه بالجوز واللوز، خدموا لنا البقلاوه بالجوز واللوز. هذه هي، نتوما ما قادرينش. العيد صغيرة ما عيدتوش مليح، عيدوا في العيد الكبير مليح وخلاص، عوضوها، récupérer من جهة والجهه. وشنو هو تعيدوها يا جماعه، ما نهضروش نقولوا شو تعيدوش.